بك عزيزي المشاهد، أرحب بك وبكل المشاهدين في كل مكان. سؤال حلقة اليوم يقول: هل قول بولس في كورنثوس الأولى 9:27 أقمع جسدي وأستعبده يعتبر مصادقة على قهر الجسد وإذلاله؟ للإجابة على هذا السؤال نلتقي بعد الفاصل. هناك كثير من الممارسات الدينية قائمة على بعض النصوص، لكن للأسف قائمة على الفهم الخاطئ لبعض نصوص الكتاب المقدس. ومن ضمن هذه النصوص التي يساء فهمها وبناء عليها اخترعت طرق كثيرة للتعامل مع هذا النص هو النص الوارد في كورنثوس الأولى 9 الأعداد من 24 ل 27. يقول بولس: ألستم تعلمون أن الذين يركضون في الميدان جميعهم يركضون، ولكن واحدا يأخذ الجعالة؟ هكذا اركضوا لكي تنالوا، وكل من يجاهد يضبط نفسه في كل شيء، أما أولئك فلكي يأخذوا إكليلا يفنى، وأما نحن فإكليلا لا يفنى. إذن أنا أركض هكذا كأنه ليس عن غير يقين، هكذا أضارب كأني لا أضرب الهواء. والآية اللي جاية هي موضوع السؤال: بل أقمع جسدي وأستعبده، حتى بعدما كرزت للآخرين لا أصير أنا نفسي مرفوضا. البعض اعتمد على هذه الآية وبدأ يسلك مسلك يسمى الزهد والتقشف وإذلال جسده، الجسد المادي. وعندما تقول له: لماذا تذل جسدك؟ لماذا تتقشف إلى هذه الدرجة؟ يقول لك: أقمع جسدي وأستعبده. ليه؟ يقول لك: لألا بعدما أكون كرست للآخرين أصير أنا أيضا مرفوض، لألا جسدي يغلبني فالشهوات تغلبني فأفقد من النعمة وأحرم من الخلاص. هذا تفسير خاطئ تماما لهذه الآية. ليه؟ علينا أن نرجع لنرى ماذا يقول الكتاب. أولا، كلمة جسدي التي جاءت في هذا النص لها معنى في اليوناني، وكلمة جسد آخر جاءت في رسالة أفسس أصح 5 لها معنى آخر في اليوناني. علينا نحن نرجع للنصوص الكتابية ونعرف كيف تستخدم كلمة جسدي. بولس في هذا النص الكتابي لما قال أقمع جسدي وأستعبده استخدم كلمة يونانية تدعى سوما، وكلمة سوما لا تتكلم عن الجسد اللحم والدم، لكن تتكلم عن البادي، وأحيانا تستخدم في استخدام واسع تتكلم عن شخصية اعتبارية جوايا اللي هي الخطية الساكنة فيا، اللي هي قال عنها بعد كده في رسالة غلاطيا أن الجسد يشتهي ضد الروح والروح ضد الجسد. ما هو الجسد؟ الطبيعة القديمة التي ورثتها من آدم، هي دي اللي اسمها الجسد. خدوا بالكم، استخدم كلمة تسمى سوما. سوما مش بالضرورة اللحم والدم، لكن تتكلم عن الجسد، جسد الخطية، الطبيعة القديمة التي ورثتها من آدم وحواء، اللي قال عنها أيضا في رسالة روميا أصح 7: إني عالم أنه ليس ساكن في أي في جسدي شيء صالح، ما أفعله لست أفعله أنا، بل الخطية الساكنة في. هذا هو الجسد. لكن لو رحنا لرسالة أفسس أصح 5 وخصوصا في العدد الشهير عدد 29 عندما قال الرسول بولس: فإنه لم يبغض أحد جسده قط بل يقوته ويربيه كما الرب أيضا للكنيسة. كلمة جسد في أفسس 5 هي الكلمة اليونانية ساركس، وساركس معناها فليش اللي هي اللحم والدم. يبقى لما بيقول اللحم والدم ده غير لما يقول الخطية الساكنة فيا أو الجسد اللي جوايا. الجسد اللي جوايا شيء اعتباري يمثل الخطية الساكنة فيا. أنا بقى مطلوب مني أقمع اللحم والدم ولا أقمع الخطية الساكنة فيا؟ بخصوص اللحم والدم، خطية إن زليت جسدي، خطية إن قهرت جسدي، خطية إن أتلفت جسدي. ليه؟ لأن الكتاب بيقول لنا مبدأ عام بالنسبة للحم والدم اللي هو الساركس، الفليش، اللحم والدم، جسدك ده عليك أن تهتم به، عليك أن تقوته، أن تربيه. ليس أحد يبغض جسده قط بل يقوته ويربيه. ولو عملت غير كده تبقى مجرم في وكالة ربنا اداها لك. اهتم بصحتك، كل أكل صحي عشان تعرف تخدم ربنا. أمال الكتاب بيقول لنا نعمل إيه مع مين؟ أقمع جسدي وأستعبده، ليس على هذا الجسد لكن النوع الآخر من الجسد اللي قلت معنى اسمه السوما، اللي هو الخطية الساكنة فيه، اللي قال عنه الجسد يشتهي ضد الروح والروح ضد الجسد. ده اللي لازم نكون واقفين له بالمرصاد. لما قال الجسد يشتهي ضد الروح فعلينا أن نقاومه،
وبالروح تميتون أعمال الجسد. أقمع جسدي وأستعبده. لأنه في أصحاح 9 اللي فيه الآية ديت أقمع جسدي وأستعبده، 9 من كورنثوس الأولى، بيتكلم عن السباق في الميدان، وبيقول كلنا بنجري. اوعى الجسد اللي هي الطبيعة القديمة اللي فينا، الخطية الساكنة فينا، اوعى تاخد راحتها فتعطلنا عن الجري ونوال المكافآت. لأن لو طلع الجسد وبدأ يعطلنا عن الجري وعن الركض هنخسر المكافآت. ده اللي خلاه بيقول أقمع جسدي وأستعبده كي لا أكون بعدما كرست للآخرين أكون أنا نفسي مرفوضا. عزيزي المشاهد، أكرر مرة أخرى وأقول كلمة جسد التي نتعلم من خلالها الاهتمام بجسدنا جاءت في أفسس أصح 5: ليس أحد يبغض جسده قط بل يقوت ويربيه. هذا الجسد هو الفليش الساركس. لكن بالنسبة للخطية الساكنة فينا اللي اسمها سوما، الجسد اللي المفروض نقاومه وبالروح نميت أعمال الجسد. وعلينا كمؤمنين أن نكون في يقظة دائمة ونضع الجسد في حكم الموت ونقاوم أعمال الجسد بالروح تميتون أعمال الجسد. والتقي بك في حلقة جديدة.